أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر. أوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء. قال إنه میں غنہ کرنا ٹھیک ہے فاقع لونها تسر الناظرین. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. إن البقرة شابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض. إنه میں غنہ کرنا ہے. ہاں تو تثیر الثام نرمی سے پڑھنا ہے. تثیر الارض ولا تسقی الحرث. سین کو اور قاف کو دونوں کو سختی سے اگر آپ پڑھیں تو ولا تسقی الحرث. مسلمۃ لا شیۃ فیہا. قالوا الآن جئت بالحق. قالوا الآن جئت بالحق کیونکہ وہ وقف کرنا ہے تو ساکن ہو جائے گا اور اس میں وہ قلقلہ کریں گے. جئت بالحق. جی. فذبحوها وما كادوا يفعلون. وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَادَّارَأْتُمْ فِيهَا. فَادَّارَأْتُمْ فِيهَا. وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَادَّارَأْتُمْ فِيهَا. ٹھیک ہے. وَاللَّهُ مُخْرِجٌ مَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ. وَقُلْنَا اضْرِبُوهُ بِبَعْضِهَا كَذَلِكَ يُحْيِي اللَّهُ الْمَوْتَى.
ويريكم آياته لعلكم تعقلون. عین ہے تعقلون، ٹھیک ہے. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. قسوة. وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار. يتفجر منه الأنهار، منه میں بھی اخفا نہیں ہے اور انہار میں بھی نہیں ہے، نارمل پڑھنا ہے. وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ. يَشَّقَّقُ اس کو ہاں. وَإِنَّ مِنْهَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ. وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. ٹھیک ہے، مجھے سنیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة شابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون.